السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب تكونوا بخير وفي صحة وسلامة وسعادة. أرجو الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. وصفة النهاردة جميلة وبسيطة. هي بصراحة انطلبت مني بس انطلبت مني تتعمل سادة، يعني من غير كبد وقوانص أو لحمة. تمام. هو الرز بالخلطة. فأنا هعمله مع حضراتكم النهاردة على العام، بحيث اللي ما عندوش المعلومة الكافية يقدر يستفيد معايا بالفيديو. تمام. اول حاجه هنسمي الله. عندي حله اللي هشتغل فيها، هحطها على النار. هنزل بمعلقتين من الزيت، بسم الله. وهنزل كمان بمعلقه كبيره من الزبده، بسم الله. طبعا انا بحط يعني قطعه زبده علشان تديني دسامه للرز. تمام. طبعا اول ما الزبده ساحت معايا مع الزيت، هنزل ببصله وسط مبشوره. بصله مبشوره يا جماعه، وسط، ما تكونش كبيره قوي. تمام، بصله وسط. طبعا البصله هنا ما بتتحمرش قوي، هي بتبقى بس يعني يا دوبك بتدبل معاكي وريحتها بتطلع. طبعا هنا البصله معايا اخذت يعني اتدبلت معايا ولونها بقى اصفر قوي. هنزل بثلاث معالق من الزبيب، بسم الله. تمام. طبعا الزبيب هنا اساسي. اديلهم تشويحتين مع بعض. بعد ما الزبيب يتشوح مع البصله، هنزل بمعلقه كبيره من الكركم، معلقه صغيره من الكاري، معلقه صغيره من الفلفل الاسود، معلقه صغيره من الكمون، عود من القرفه، بسم الله. طبعا في ناس بتحط مع التشويحه دي سكر، بس انا بصراحه مش حباه. بس لو انت حابه تضيفي سكر، تحطي معلقتين سكر كبار مع البصله في الاول. هي بصراحه ما بتظهرش في طعم الاكل، يعني ما بيبقاش مسكر. بس بصراحه انا مش بستحب طعمه. تمام. بعد كده هنزل بالميه، بسم الله. طبعا الميه هنا على حسب كميه الرز اللي انت هتحطيها. تمام. وانا هنا هستعمل الرز المصري بتاعنا، مش الرز البسمتي. تمام. انا مش بحب الرز البسمتي في الخطوه دي بصراحه. هو ما بيفرقش في الطعم خالص، هو بيفرق بس بين الرز المصري والرز البسمتي بيفرق في كميه الميه. يعني الرز البسمتي لو هتحط كوبايه رز هتحط عليها كوبايتين ميه، انما الرز المصري بتاعنا ابن حلال كده، وبيستكفى باي ميه بتحطها له وبتعرفي تتعاملي معاه. تمام. طبعا ما ننساش الملح. طبعا هنسيب المكونات دي تغلي قلبتين مع بعض، علشان كل المكونات اللي موجوده تتدخل مع بعضها على ما نغسل الرز بتاعنا. طبعا الميه بتاعت الرز غلت معايا. هنزل بالرز وارجع لكم تاني. طبعا هنا انا نزلت بكميه الرز، شايفين ما شاء الله جميل قوي، ريحته حلوه قوي ما شاء الله، اللهم بارك. طبعا هسيبه دلوقتي يتشرب مع بعضه بقى كده مع نفسه، وبعدين اسيبه يتلتن وارجع لكم تاني. شايفين ما شاء الله، طبعا الرز معانا اتشرب، هيبدا يتلتن ما شاء الله. يعني ريحته جميله قوي، وريحه الحاجه مع بعضها ما شاء الله عامله ريحه حلوه قوي للرز. طبعا انا هسيبه دلوقتي يتلتن. تمام. وبعدين هنشوف الخطوه اللي بعد كده. طبعا انا عندي هنا الرز ما شاء الله اللهم بارك استوى تماما. طبعا انا كان عندي شويه فول سوداني حمرتهم في معلقه زبده وحطيتهم على الوش بالشكل ده. طبعا لو انت عندك صنوبر او عندك لوز او عندك عين جمل، تقدري تحمصيه برده شويه في النار عشان بس يدي قرمشه، وترشيه على الوش زي ما انت عايزه. وبكده يكون فيديو النهارده خلص. اتمنى يكون نال اعجابكم. واتمنى الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس. دمتم في حفظ الله. السلام عليكم.